هل لقيت اليوم الدعم بعد ما تلقى الدعم مستقبلا؟ هل لقيت دعم قبل البطوله هذه؟ شوف واش نقول لك، يعني قبل البطوله عندي 3 أشهر تحضير وجيت لكمت انا، مي الحمد لله يعني كاين الفيزيك، كاين كلش. بما يخص الدعم ان شاء الله نتمناو خاصه على مناصب الشغل انهم يزربوا لنا بمناصب الشغل هذو اللي وعدونا بهم ان شاء الله. هما وعدونا وقال لك على القريب ان شاء الله يمدوهم ان شاء الله بربي.